Bonjour tout le monde. Là, je vais commencer par le deuxième chapitre. C'est quoi la lithosphère? إذا الليثوسفير عادة بنسميه نحن الديناميك interne de la Terre أو بنسميه الجيوديناميك. إذا الديناميك interne de la Terre أو اسمه la géodynamique interne concerne les mouvements et les processus qui affectent à l'intérieur de la Terre. Donc, نحكي على الديفورماسيون دي لا تير ستركتور انترن دي لا تير مطرح ما نحن موقفين على السيرفاس دي لا تير في عندي دي تيب دي كروت عندي الكروت كونتيننتال وعندي الكروت اوسيانيك تحتها في عندي المونتو سوبيريور تحتها في عندي المونتو انفيريور تحتها في عندي الويو اكسترن وحتى نوصل للويو انترن دي لا تير هذه ستركتور انترن دي لا تير كل كومبوزيسيون كل partie من هالديفورماسيون دي لا تير عندها كومبوزيسيون فيزيك وشيميك ديفيرونت عن ثاني اهم شيء كل ما بينزل بالبروفوندور دي لا تير densité augmente pression augmente والتمبيراتير augmente بعدين نحكي عن التيوري تبعت الديريفي دي كونتينون اللي اكتشفها اسمه الفرد فيجنر بعدين ما نحكي عن التكتونيك دي بلاك تكوين الصفائح التكتونيه في عندي دوز بلاك في عندي كذا تيب دي فورس عندي الفورس دي كونفرجنت divergente ou transformante. Les frontières entre plaques هالبلاك عم بحكي عنهم موزعين بالجلوب تيرستر عندي 12 بلاك انترناسيونال اوكي مونديو اذا بدكم اوكي بالعالم لي ريسك ناتيرال شو هي المخاطر الطبيعيه مثل السيس اللي هي الهزات الارضيه ترومبليمون دي تير لي فولكان الديفورماسيون تبعت الروش فورماسيون دي غران شان دي مونتان سيكل دي روش مثل كيف تتكون عندي الروش تروا تيب دي روش عندي الروش سيديمونتير عندي الروش ميتامورفيك وعندي الروش ماغماتيك ديفورماسيون دي روش والفورماسيون تبعت الريسورس فوسيل كل شيء له علاقه بالهيدروكربون فاذا الديناميك انترن دي لا تير مثل ما حكيت عنها هي الديبلاسمون تبعت البلاك ريجيد ليثوسفيريك على سيرفاس دي لا بلانيت اذا في عندي بلاك كي جليس سيور دي ماتيريال بلاستيك اسمها الاستينوسفير الاستينوسفير هي بارتي موجوده بالبارتي سوبيريور من المونتون سوبيريور اذا هي عباره في قلبها ماتيريال بلاستيك بتكون سيمي فلويد سيمي سوليد هالميكانيك تبعت الديفورماسيون est décrite par la théorie تبعت التكتونيك دي بلاك اذا التhéorie unificatrice qui vient expliquer des grands phénomènes géologiques comme quoi comme les séismes او اسمها tremblement de terre الهزات الارضيه بتصير les volcans البراكين la déformation de la croûte terrestre et la formation des grands chaînes de montagnes راح نشوفهم بشكل ديتايي اذا هي بشكل عام اذا راح نبلش بيتيت شوي شوي هلا الديفورماسيون دي لا تير اذا التير سي فورمي il y a à peu près 4.56 مليار دانيه اذا تقريبا هي الاج تبع التير à peu près الاج تبعت السولي هي موجوده بقلب السيستم سولار والتير هو ما هو يعتبر من البلانيت روشيز والارض اللي هو تورازم ارض الدونسيتي تبعت التير هي اكبر دونسيتي بقلب السيستم سولار كومبين دي 4 بلانيت انتريال اللي حكيت عنها او اسمها بلانيت تيليريك او اسمها البلانيت روشيز دي بلي لورد اللي عنده دونسيتي عالي اللي بيحتوي على roche, minéral ou métal. Alors, au début de la Terre, n'était plus qu'une boule géante qui était température très عالية, des roches chaudes, fondues et mélangées, non triées et non organisées. يعني التير ما كانت موجودة مثل ما هلا هي موجودة بالإتا اكتيال هلا، كانت هي عبارة عن بول كانت التمبيراتير كثير عالية وكانت بعدها مش مقسمة مثل ما هلا هي موجودة. أخذت كذا مليار دنيه لحتى تكون عندي الاتموسفير لحتى صار في عندي اوسيون لحتى صار في عندي الكونتيننت بعضه عن بعضهم البعض لحتى مثل ما هي موجوده اليوم. اذا نحكي عن التير بريميتيف نافي با دير ريسبيرابل كانش في عندي بعد اكسجين كانش في عندي مثلا نيتروجين كانت هي عباره ما كانش عندي اتموسفير مثل ما هو موجود هلا هو عباره عن 5 كوش مثل ما بنعرف هي تروبوسفير اول كوش ثاني كوش اسمها ستراتوسفير في قلب الاوزون اوتروات تروازيام كوش هي الميزوسفير اللي حكيت عنها بدرس الانيفير وكل شيء بريل للميترويد بيصير بقلبها بعدين كاتريام كوش اسمها الترموسفير وسنكيم كوش اسمها الاكزوسفير كانش في عندي في وما كانش في عندي اكسجين بعد كانش في عندي في اكواتيك خدناها بالايكولوجي اخذتوها بالايكولوجي فيش عندي اوسيون فيش عندي مير ما في عندي شيء et aucun des paysages familiales vit aujourd'hui mais avant le temps avec le temps la terre a changé اكيد اتغيرت مع الوقت autour de la planète l'atmosphère s'est formée بلش يتشكل et l'eau refroidie s'est condensée dans les océans بعدين تشكل عندي الفي اكواتيك على التير
À l'intérieur de la planète, les roches ont commencé à se refroidir, بلشت تبرد شوي شوي, et à installer en couche plus organisée, بلشت تشكل طبقات تحت بعض البعض. مثل ما بنعرف إذا على الانتيريور de la Terre في عندي أول بارتي بسموها السيرفاس, عندي دي كروت, عندي الكروت كونتيننتال, هي كل شيء موجود على الكونتيننتال. تحت الأوسيان عندي الكروت الأوسيانيك, تحتها في عندي المونتو سيبيريور والبارتي سيبيريور اسمها الاستنوسفير بتحتوي على ماتيريال بلاستيك. تحت المونتو سيبيريور في عندي المونتو انفيريور. تحت المونتو انفيريور في عندي الويو اكستر لحتى نوصل للويو انتر دي لا. Donc, certains des roches fondues ont commencé à se solidifier, بلشت تتجمع بعض البعض. الروش تجمع مع تشكل مع بعضها وتعطني الانسومبل دي مينيرال بشكل عندي روش. مثل ما قلت لكم عندي ثلاث تيب دي روش, روش سيديمونتير, روش ميتامورفيك, وروش ميجماتيك. وكل انسومبل من هالروش, كل روش بتعطيني انسومبل دي مينيرال بيكونوا ديفيرنت عن بعض البعض. Donc, la plus dense et les plus lourde de ces roches accolées au centre de la planète, بلشت تنزل لتحت. مثل ما قلت لكم densité كما بينزل بروفوندeur, densité augmente, température augmente, pression augmente. Tandis que les roches fondues la moins dense et la plus légère flottaient à la surface. راح نشوف بعد شوي ان الدنسيتي الخفيفه بتكون موجوده على السيرفاس, والدنسيتي القويه الاليفيه بتكون à l'intérieur de la Terre. Au cours des centaines de millions d'années, la planète a commencé à durcir, بلش يعني يعمل يتجمع ويعمل نوع من السوديفيكاسيون, يقسى, et à prendre sa forme en ces différenciations trois couches principales. عندي الويو se divise en deux parties, عندي الويو externe وعندي الويو interne. المونتو se divise en deux parties, عندي المونتو inférieur وعندي المونتو supérieur. والكروت se divise en deux parties, الكروت continentale والكروت océanique. الويو ça représente 17% من الفوليوم تبعت التير. المونتو هو بشكل نسبه كبيره 81%, والكروت بتشكل بس 10% من الفوليوم تبع. Donc, l'analyse des comportements des ondes sismiques, بعدين راح احكي عن الاوند سيسميك. الاوند سيسميك عاده تحتوي على الفيتاس دي اون دي بي والفيتاس دي اون اس. الاون دي بي بيسموها الاون دي بريمير او بيسموها الاون دي كومبريسيون, والاون اس بيسموها الاون سيكوندير اللي بتيجي بعد الاون دي بي, بيسموها كمان الاون دي سيزمو. à partir الفيتاس تبعت الاوند سيسميك on déduire la structure interne de la Terre ainsi que l'état et la densité de la matière. إذا من خلال الفيتاس تبعت الاوند بي والفيتاس تبعت الاوند اس نقدر نعرف الكومبوزيسيون لشك كوش موجوده بالانتريير دي لا تير. نقدر نعرف بالويو انترن شو في عندي, نقدر نعرف الابيسير للويو انتر, نفس الشيء بالويو اكسترن الكومبوزيسيون والابيسير اللي عنده, شو الروش شو المينيرال, كيف نعرف الدنسيتي. نفس الشيء للمونتو سوبيريور, نفس الشيء للمونتو انفيريور, نفس الشيء للكروت دي كروت اوسينيك والكونتيننتال. إذا la limite entre les différentes enveloppes de la Terre et où les ondes sismiques subissent un changement brusque du vitesse. سوف عندي variation de vitesse. إذا بناخذ مثلا الجرانيت اللي هو موجود أكثر شيء تحت الكروت كونتيننتال, وبناخذ مثلا البازالت الموجود بالكروت اوسينيك, بنلاحظ إنه الفيتاس تبعت الأون بي أو اس للجرانيت غير الفي بي والفي اس للبازالت. ou de direction sont appelés بيسموهم الديسكونتينيتي. إذا عندي ثلاث أنواع من الديسكونتينيتي importante séparant les croûtes, المونتو والويو. أول نوع من الديسكونتينيتي بيسموه la discontinuité des مهرو. Donc là, إذا هالتروا ديسكونتينيتي importante séparant les croûtes, المونتو والويو. برجع بعيد, الديسكونتينيتي تبعت مهروفيك أو موهو بتعمل séparation entre la croûte terrestre et les manteaux. Discontinuité de Gutenberg تعمل séparation entre le manteau inférieur عن الويو externe. واخر نوع من discontinuité de Lehman تعمل séparation للويو externe عن الويو interne. اهم شيء برجع بركزوا بعيد, كل ما بينزل بروفوندeur densité augmente, pression augmente, و température augmente.
اذا هو ثلاث انواع من الديسكونتينيتي لازم تعرفوهم: لا ديسكونتينيتي دي موهو، لا ديسكونتينيتي دي جوتنبرغ، والتروازيام ديسكونتينيتي دي لهمان. هول ليش حددوهم؟ لانه بصير في عندي نوع من الفارياسيون دي لا دونسيتي، رح نشوفهم بعد شوي. اذا هذا هو ستركتير انترن دي لا تير مثل ما شايفينه، ها لاحظوا مثلا اذا ببلش من تحت اذا الويو انترن، فوقه عنده الويو اكسترن، فوقها في عندي المونتو انفيريير، فوق المونتو سوبيريير، وفي عندي هون دي تيب دي كروت، هيدي الكروت كونتيننتال، وهيدي اللي حدا تحت الاوسيون هي الكروت اوسيون. اذا الكروت كونتيننتال عاده الابيسير هو بيكون entre 30 et 65 كيلومتر، الدونسيتي entre 2.7 et 3، بتحتوي على روش جرانيتيك. الدونسيتي اذا بتكون فابل بارابور على الدونسيتي تبعت الكروت اوسينيك. الابيسير تبعت الكروت اوسينيك entre 5 et 15. بنلاحظ انه الكروت كونتيننتال هي اكثر عندها سماكه من الكروت تبعت الاوسينيك، مي الدونسيتي تبعت الكروت اوسينيك هي دونسيتي اكبر من الدونسيتي تبعت الكروت كونتيننتال ابيبري 3.2، هذيك entre 2.7 et 3. اكثر شيء الروش الموجودين تحت الاوسيون يعني بقلب الكروت اوسينيك هي عباره عن جابرو بازالت، مثل قلت قبل شوي الفيتاس تبعت البازالت او الفيتاس تبعت الجابرو غير الفيتاس تبعت الجرانيت بالنسبه للفي بي وبالنسبه للفي اس. دونك كده هو ستركتير انترن دي لا تير. لاحظوا كل كومبوزيشن او كل كوش عندها ابيسير بتكون مختلفه عن الثاني، وعندها كومبوزيشن فيزيك شيميك بتكون ديفيرنت. اذا الويو انترن بيحتوي على سوليد، الويو اكسترن بيحتوي على الليكيد، الويو انفيريير بيحتوي على سوليد، الويو سوبيريور بيحتوي على ليكيد، والبارتي سوبيريور هي الاستونوسفير بتحتوي على ماتيريال بلاستيك. وبعدين بنفوت على الكروت كونتيننتال ولا الكروت اوسينيك، هي عباره عن سوليد، هي عباره عن رش. اذا هو ستركتير انتر دي لا. فاذا مثل ما شايفين هون بشكل ملخص عندي الكروت سي ديفيز اون دي بارتي كروت اوسينيك وكونتيننتال، مونتو عندي دي بارتي سوبيريور انفيريور، نويو عندي دي بارتي نويو اكسترن ونويو انترن. عندي هون كومبوزيشن كولون كومبوزيشن، الابيسير، الماس، الاج، الايتا فيزيك والتمبيراتير. لاحظوا بالنسبه للتمبيراتير كل ما عم بينزل اون بروفوندير عم نلاحظ التمبيراتير اوغمونت. هون 15 على السيرفاز لاتير التمبيراتير مويان على السيرفاز لاتير مثل ما شفتوا بالايكولوجي، نوصل ل 5000 ديجري سيلسيوس بين ويو انتان دي لا تير. لاحظوا الاتا فيزيك، الكروت هي سوليد، بالمونتو سوبيريور هي سيمي ليكيد بعدا بس البارتي هوت بتكون بلاستيك، المونتو انفيريور بيكون سوليد، الويو اكسترن ميتال فوندو، والويو انترن هي ميتال سوليد. لاحظوا الاج ابيبري ايجال 4 مليار داني. الماس فوليميك كل ما عم بكون موجود على السيرفاس بينزل اون بروفوندير، اذا دونسيتي اوغمونت. لاحظوا كانت فوق 2.2 هون نوصل ل 13.1. الابيسير لاحظوا الابيسير تبعت الكروت ابيبري ايجال جيسكا 70 كيلومتر، مثل ما شفنا انه الكروت كونتيننتال هي تقريبا 65 والكروت اوسينيك هي 15. لاحظوا الابيسير تبعت المونتو سوبيريور هي 60 كيلومتر، المونتو انفيريور 10200، الويو اكسترن 10200، والويو انترن 1200 كيلومتر. الابيسير لكل كوش. الكومبوزيشن لاحظوا بالكروت مثل ما قلت لكم الكروت كونتيننتال بتحتوي على جرانيت، الاوسينيك بتحتوي على جابرو بازالت، المونتو سوبيريور والمونتو انفيريور هو ريش ان فير اي مغنيسيوم، الويو اكسترن والويو انترن هو الياج دي فير. اذا هذا هو الكومبوزيشن لكل كوش عندي اياه. اوكي، نيجي على الديفيرونس بين هالدي تيب دي كروت بين الاوسينيك والكونتيننتال. اول ديفيرونس مثل ما حكيت بي اي اس، هذيك بليز اي اس. لاحظوا الكروت اوسينيك entre 5 et 12، هذيك entre 20 et 70. C'est composé le croûte oceanique de sédiments supérieurs moins de 1 km d'argile et des tests de plancton، وبي دي بازالت اللي قبل مثل ما قلت لكم densité 3.2 اكبر من الدونسيتي تبعت الكروت كونتيننتال اللي بتحتوي على روش جرانيتيك، الدونسيتي هي 2.7 الكروت تبعت الاوسينيك بيسموها سيمان انه بتحتوي على سيليسيوم ومغنيسيوم، اما الكروت كونتيننتال بتحتوي على كومبوزيسيون سيال سيليسيوم والومنيوم. الكروت اوسينيك هي كوش جان لانه على طول بتعمل رينوفلمون، اما الكروت كونتيننتال هي كوش بوكو بلي فير. اذا مثل ما شايفين هيدي الفيجير اللي عندي اياها هون، اذا بتطلعوا عليها هيدي الفيجير اللي عندي اياها بنلاحظ هيدي اللي هون هي الكروت كونتيننتال، هي موجوده كل شيء فوق الكونتينون، كل شيء مونتان تحتوي على روش سيديمونتير. في عندي هون روش جرانيتيك، لاحظوا هذه الدونسيتي 2.73. اما الكروت
اوستينيكي موجوده تحت الاوسيان وتحت المار، تحتوي على روش بازلتيك ايجابرو. لاحظوا الدونسيتي 3.2، عشان هيك الدونسيتي تبعت الكروت اوستينيكي اكبر من الدونسيتي تبعت الكروت كونتيننتال. لاحظوا هون هذه البارتي الموجوده هون، هذه السيديمون نون كونسوليدي، بدها وقت كثير لحتى تعمل لها كونسوليداسيون مع الوقت. لاحظوا هذه اللي هون اسمها ديسكونتينيتي ديموروفيك، لانها بتفصل بين الكروت، بتفصل الكروت عن المونتو. اذا هذه بشكل عام الديفيرونس انتر لا كروت اوستينيك والديفيرونس انتر لا كروت كونتيننتال. نجي هلا للليتوسفير. اذا الليتوسفير مثل ما شايفين هو عنده ابيسال تقريبا 100 كيلومتر، وهو فلوت بيكون موجود فوق الاستينوسفير. وين موجود الاستينوسفير؟ الاستينوسفير هي موجوده بالبارتي سيبيريير تبعت المونتو سيبيريير، وبتحتوي على بارتي بسموها بلاستيك، سيمي فلويد سيمي سوليد. Elle est constituée de la croûte et la partie superficielle du solide du manteau supérieur. إذا الاستينوسفير est chaude، لاحظوا التمبيراتير بتوصل ل 1500 degrés Celsius، et constitue la section la plus plastique. لاحظوا البلاستيك مثل ما قلت لكم هي سيمي فلويد وسيمي سوليد دي مونتو سيبيريير، هي بالبارتي سيبيريير تبعت المونتو سيبيريير. Elle se comporte comme un liquide très épais مثل الجل. إذا بشكل عام لاحظوا هذا الليتوسفير، شايفين هذا هو الليتوسفير، هذه الكروت كونتيننتال، هذه الكروت اوستينيك اللي حكيت عنها، هذه الهيدروسفير فوق عند الاتموسفير. هذه عندي هون ديبو سيديمونتير اللي كنت قبل شوي عم نحكي عنها، هي الروش نون كونسوليدي. تحت الليتوسفير في عندي المونتو سيبيريير، وهذه البارتي اللي اسمها الاستروسفير هي البارتي سيبيريير من المونتو سيبيريير. إذا هذه بشكل عام الليتوسفير واضح. اذا الليتوسفير هو بيحتوي على الكروت، دي تيب دي كروت، وبيحتوي على البارتي سيبيريير من المونتو سيبيريير اللي اسمها الاستينوسفير. اذا هو الليتوسفير اللي عندي. اذا الليتوسفير est composé des plaques rigides en mouvement qui glissent على الاستينوسفير. واضح. اذا الاستينوسفير هي البارتي سيبيريير الموجوده وين؟ بالمونتو سيبيريير. À l'origine du mouvement de ces plaques se trouvent les mouvements de convection. يعني كل شيء فولكان، كل شيء ماجما بيتكون وين؟ بيتكون بالاستينوسفير، بالبارتي سيبيريير تبعت المونتو سيبيريير، لانه التمبيراتير بتكون تري إلفي 1500 ديجري. اذا هذه بسموها هذه البارتي موفمون دي كونفكسيون، كل شيء ماجما بتصير هذه البارتي وبتطلع على السيرفاس دي لا تير. Donc qui se produit dans les manteaux terrestres. La mécanique est expliquée par la théorie de la tectonique des plaques. إذا نظرية الصفائح التكتونية qui explique les phénomènes géologiques comme quoi؟ comme les tremblements de terre أو les séismes، les éruptions volcaniques اللي بتصير بقلب البارتي الاستروسفير اللي بتكون الماجما تحت تأثير تمبراتير عالي، بريسيون عالي ودونسيتي عالي، الديفورماسيون بالكروت تيرستر، والفورماسيون دي جران شان دي مونتاني. كل وحدة عندها كونسيكونس إذا حسب الفورس اللي عم بتصير، هل هي كونفرجنت، هل هي ديفرجنت، هل هي ترانسفيرمنت. هل هي كونفرجنت صارت بين ميكس بين كونتيننتال مع كونتيننتال، او هوموجين، او ميكس هيتروجين كونتيننتال مع اوسينيك، او هوموجين اوسينيك مع اوسينيك. كل وحده بتعطيني شيء رح نشوف بليتار. Mais avant la formulation de cette théorie رح نشرح التيوري تبعت الديريفي دي كوا دي كونتينو. اذا الديريفي دي كونتينو نظريه تزحزح الكرات اللي اكتشفها هو عالم الماني. اوكي. اذا le dérivé des continents est une théorie proposée au début du XXe siècle par les savants allemands اسمه Alfred Wegener، هو physicien et météorologue en même temps. Pour Wegener, si la base اعتمد على l'observation, toutes les masses continentales ont été autrefois réunies en seul mégacontinent. اذا هالكونتينون كانوا مجمعين ببلوك واحد سميهم سوبر كونتينون او سميهم ميجا كونتينون، هي الانسامبل دي كونتينون، مجموع كونتينون. إذا l'apogée il y a تقريبا 245 millions d'années est une dérivée des continents à suivre. إذا Wegener n'a cependant pas si correctement expliqué les mécanismes derrière cette observation. على شو اعتمد؟ اعتمد على كذا observation. أول observation اعتمد عليها ألفرد فيغنر هي البيراليسم دي كوت. أكثر شيء رح نشوفها بين قارة أفريقيا وامريكا الشماليه، امريكا الجنوبيه عفوا، امريكا اذا امريكا دو سود d'Afrique. Deuxième observation هي répartition des états fossiles، متحجرات عاده اللي انتقلت
كانوا عايشين ببلوك واحد، بعد ما صار في عندي ديريفي دي كونتينون لاحظوا انه هالانيمال او هالبلانت بعده عايش على نفس الكونتينون مع انه في بعد كثير كاوسيون اطلنطيك المحيط الاطلسي. التراس تبعت الانسيان جلاسياسيون الجلاس كيف داب، والكورسبوندونس دي ستركتور جيولوجيك. اذا هول النكات الاوبسرفاسيون اللي اعتمد عليهم. اذا اول اوبسرفاسيون رح نشوفها انصامبل. اذا هي ديريفي دي كونتينون اسمها لي باراليسم دي كوت. اذا مثل ما شايفين، اذا رح كبر شوي لحتى نشوفها بشكل ديتايي. اذا بتطلعوا هذه هي الميجا كونتينون او السوبر كونتينون نسميها لابونجي. كانوا عباره عن بلوك واحد، اخذت كذا مليون دنه لحتى بلشت تعمل ديريفي دي كونتينون. صار في عندي كذا فينومين جيولوجيك، كذا فورس كونفرجنت ديفرجنت وترانسفورمانت، بعدت الكونتينون على بعضهم البعض وبلش يتوسع عندي يعمل عمليه اكسبانسيون الاوسيون المحيط وغيره. اذا هالباراديسم دي كات اكثر شيء بنشوفه بين الكارتين افريقيا وامريكا الجنوبيه ميدل سود افريقيا، وبعدين بنشوفه entre l'Afrique et l'Europe. Donc, le parallélisme des côtes, en observant une carte du monde, l'on peut observer un net parallélisme des lignes côtières entre quoi? Entre les Amériques, l'Europe et l'Afrique. Selon Wigner, ces deux continents étaient jadis les deux parties d'un même bloc. إذا بنرجعهم هالدي بلوك على بعضهم البعض كنا عم نركب مثل شكل بازل. لاحظوا أكثر شيء بين الأفريق والأمريك. إذا هذه أول اوبسرفاسيون. إذا هذه اللي هون البوزيشن اكتويل دي كونتينون، هذه مثل ما تصورها فيجنر لبونجي. ثاني نوع هو لا ريبارتيسيون دي سيرتان فوسيل. إذا بما إنه كانوا بلوك واحد، فإذا كانوا عايشين، كانوا هن مجمعين ببلوك واحد، فأكيد كانوا أنيمال أو كانوا بلانت. بعد ما صار في عندي عملية الديريفي دي كونتينون بعضوا عن بعضهم البعض، فلاحظ إنه سيرتان فوسيل إن كانوا أنيمال وكانوا بلانت اللي موجودين على هالدي كونتينون أوكي بالأفريق والأمريك دي سود. فهذا المرجح الثاني تقريبا ثاني فافير لحتى تدعم هذه التيوري تبعت الديريفي دي كونتينون. Donc, la répartition de certains fossiles, actuellement, on trouve des parts et d'autres de l'océan Atlantique, des fossiles végétaux et animaux terrestres, communs qui datent de 240 à 260 millions d'années. Pour expliquer leur présence sur deux territoires, l'Afrique ou l'Amérique du Sud, séparés par des océans, l'océan Atlantique, il est suggéré autrefois tous ces continents ne formaient qu'un seul. هي عبارة عن وحدة اسمها الميجا كونتينون أو اسمها لابونجي، où les aires de répartition des organismes seraient plus cohérentes. إذا مثل ما شايفين هون هن الأنيمال، كل وحدة عندها ليجوند. الروج شو عندها ليجوند مثلا، اللي لونها روز عندها ليجوند، اللي لونها فير عندها ليجوند، اللي لونها بي عندها ليجوند. لونها روج مثلا هي عبارة عن سينوجناتيس، هي عبارة عن ريبتور زواحف بريداتاتير متوحش تيرستر افون فيكتي il y a 240 مليون داني. ثاني نوع هو الميزوزورس، كمان هي عباره عن بيتيت ريبتيل، هي زواحف صغيره دي لاك دودوس بتعيش بمطارح دودوس بشؤون سالين. شو عرفهم؟ عملوا راديو اكتيفيتي لهذه الفوسيل وعرفوا باي ميليه كانت عايشه il y a à peu près 260 مليون داني. ليستوروزوس هي عباره عن ريبتيل تيرستر ayant vécu il y a 240 millions d'années. والجلوسوبيتري هي عبارة عن plante terrestre il y a à peu près 240 millions d'années. إذا هذه deuxième observation اعتمد عليها ألفرد فيجنر لحتى يعتمد على نظرية التيوري دي لا ديريفي دي كونتينون اللي اسمها لابونجي. واضح؟ troisième تيوري اوكي هي التراس تبعت الانسيان جلاسياسيون، هي الجلاس. On observe مثل ما شايفين عندي هون. ننزل شوي حتى تشوفوها. إذا طلعوا الجلاس، عادة الجلاس الموجود على التير هو أكثر شيء موجود وين؟ مش بالتروبيكال، مستحيل نلاقي جلاس بالتروبيكال لأنه التمبيراتور رح تكون كثير عالية، ما بيسمح يتكون عندي آيس جلاس. أكثر شيء الجلاس هو موجود وين؟ بالبول نور وبالبول سيد. إذا on observe aussi de l'Afrique et de l'Inde des marques de glaciation datant il y a à peu près 250 millions d'années, ce qui est anormal. Pourquoi?
pour ces zones tropicales مثل ما بنعرف التمبيراتور بتكون كثير عاليه والبوزيشن تبعت السوليل بتكون بيربونديكولير ما بتسمح انه يتكون عندي هيدا الجلاس. D'ailleurs, l'écoulement de glace c'est fait vers l'intérieur d'un continent, ce qui est improbable. إذا هذا الشيء مستحيل يصير. Donc la théorie تبعت الدريفي des continents laisse supposer que le sud de la Pangée تحت مثل ما شايفين صبنطة تحت بالسود بالبول sud était recouvert d'une calotte glaciaire, hein, et que l'écoulement de la glace se faisait en quoi? En périphérie de la calotte comme il se doit. إذا هذه troisième observation اعتمد عليها Alfred Wegener. Quatrième observation هي la correspondance des structures géologiques. Hein. Donc, hormis la concordance entre les côtes, حكيت عنها عن الباراليسم des nettes côtières. حكيت عن الريبارتيسيون دي سيرتان فوسيل وحكيت عن التراس تبعت الجلاس. اذا هون بنحكي عن كاتريام اوبسرفاسيون هي الكورسبوندونس دي ستركتور جيولوجيك اون نوت ان similitude entre les structures géologiques à l'intérieur des continents. إذا بقلب الكونتينون في عندي نوع من الكونكوردونس التشابه بالستركتور جيولوجيك à l'intérieur des continents. إذا la correspondance des structures géologiques entre l'Afrique et l'Amérique du Sud, par exemple, est en faveur de l'argument de Wegener, l'existence de quoi? L'existence de la Pangée. إذا هن الكاتر تيوري اللي اعتمد عليهم فيجنر راح ارجع عيدهم. اول تيوري اسمها الباراليسم دي كوب، deuxième تيوري اسمها observation اسمها la répartition de certains fossiles، troisième chose هي trace de glace، وquatrième هي correspondance de structure géologique. اذا الcorrespondance de structure géologique appuie l'argument de Wegener. Donc la situation géographique actuelle des deux continents اللي حكيت عنهم هن l'Afrique والأمريque du Sud montre la distribution des anciens blocs continents بسموها البوكلية. مثل ما شايفين هذه اللي هون اللي عندي اياها هذه بسموها البوكلية. اذا في كورسبوندونس في سيميليتود بين هالبوكلية مع هالبوكلية اللي هون وهالبوكلية اللي هون مع هالبوكلية اللي هون كروش كسول وكستركتور جيولوجيك ayant plus تقريبا 2 مليار d'années. إذا هم الكاتر تيوري اللي اعتمد عليهم الابي ألفريد فيجنر لحتى يعمل بروف انه هالكونتينون كانوا مجمعين ببلوك واحد اعطى اسم ميجا كونتينون او اعطى اسم سوبر كونتينون واسمه المشهور البلو فاموس هو لا بونجي. واضح؟ اذا اعتمد على الكاتر تيوري اللي عندي هون يحكي. دونك فوالا. فاذا هالديريفي دي كونتينون في عندي 5 اج. ال 5 اج اللي عندي هون